السلام عليكم أصدقائي، إثبات السحب جديد من اللعبة. معكم شايفين الإشعارات، هي مال الإشعارات. عنا هون إجا مكافأة 1050، 320، 233، 1000 ليرة، 100، ب1000، 400. الكل عم يشتغل عم يربح. معكم شايفين أنا معي هون بالأعلى الرصيد هو 96. تحط هون السحب، تحط هون السحب بسحب معك بكل سهولة. هون في عندي كمان 17 ليرة. هي سحبنا احنا 400 السابقة، وصلت بشكل نظامي. في عندك هون اللعب، يبدأ اللعب. عندك هون VIP ما نكون شايفين، بتاخذ كمان جوائز. هي هون ربحان 1000 ليرة. الكل يحط تم، يحط إعجاب حتى ننزل المزيد كل يوم، وتاخدوا مكافآت من البرامج والمواقع. تم سحب 1000 ليرة تركية، يعني اليوم 1000، 2000، 3000 ربح من اللعبة.